السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بيكم في فيديو جديد وافكار 600 راجل. النهارده هكلمكم عن الغسالة اللي بصراحة اللي كنت بحلم بيها كتير. هي صحيح مستعملة، وهحكي لكم قصتها وازاي وصلناها، وهقول لكم ازاي عملت التوصيلات بتاعتها. بس لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش بلايك وشير واشتراك معايا في القناة. الغسالة دي انا كنت بحلم بيها من زمان، لاني ما كنتش بقدر اقف عشان اغسل المواعين بصراحة عشان عندي الغضروف. الغسالة انا جبتها بصراحة مستعملة لان سعرها مرتاح، من على جروب من على انا لسه هغسل مواعين وهعمل لكم ريفيو عن كل حاجة عن الغسالة. جبتها مستعملة. هل هي فعلا تستاهل ابيع ذهبي؟ انا فعلا بعت الخاتم بتاعي عشان اجيبها، الخاتم الذهب، عشان اجيب الغسالة. وطبعا الحمد لله رب العالمين، ربنا يبارك لي فيها. هي طبعا هبقى اشغلها لكم واوريها لكم، مش حديثه ولا حاجه، بس هي مريحاني جدا. هوريكم دلوقتي ازاي عملت لها التوصيلات. كانت المشكله ان هي ان انا اعمل لها ازاي توصيلات عندي وانا مش مجهزه لها. وبعدين فكرت شويه، انا عندي الغساله الاوتوماتيك ماشي تمام، وعندي الوصلات بتاعتها ورا هنا. الكوبس فيه 2 تمام، فعادي في مش مشكله خالص فيه. هشد الغساله دلوقتي بصوا، وهوريكم التوصيلات اللي انا عملتها تحت. انا كده زي ما انتم شايفين شديت الغساله. طبعا الحاجات دي من مكان تركيب السباكه، الحتت اللي مش نظيفه دي عاوزه انضفها. زي ما انتم شايفين كده، دي الجزء بتاع غساله الاوتوماتيك. هي كانت متركبه من هنا، كده ديت متركبه هنا على طول. فجبنا الوصله ديت وعملناها في هنا تمام، من عند بتوع السباكه. جبنا الوصله دي وعملنا حنفيه هنا، والحنفيه بتاعت غساله الاطباق هنا. ولو بصيتوا تحت كده هتلاقي الاتنين اهو، هتلاقوا الخرطومين داخلين في الصرف زي ما انتم شايفين. يبقى كده انا ركبت غسالة الاطباق في نفس الوصلة بتاعت، بس هي ما غرمتش غير اللي هي القطعة ديت بس اللي غرمتها، اللي انا اشتريتها القطعة دي وبس. يعني انا كده عملت كده، ركبت القطعتين مع بعض. عاوزة انضف بقى الحتة دي بقى مكان التركيب والحاجات ديت. وتحت اهو الخرطومين داخلين، الخرطوم بتاع غسالة الاطباق والخرطوم بتاع الغسالة الاوتوماتيك، داخلين الاتنين في قلب الفتحة بتاعت الصرف. هي عندي الفتحة زي ما انتم شايفين كده، حطيت الاتنين ومشغلاهم اللهم بارك. وهعمل لكم باذن الله ريفيو لكل حاجة عن الغسالة ان شاء الله. بس انضف بس الحتة اللي موجودة ديت مكان التركيبات وهنضف الغسالة لانها جاية برضو متلحوسة. وهعمل لكم باذن الله الريفيو اللي انتوا عاوزينه. ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش بلايك وشير واشتراك معايا في القناة، وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل حاجة جديدة. وهعمل لكم، انتظروني في فيديوهات اكتر عن الغسالة. هعمل لكم باذن الله فيديو لكل حاجة تخص الغسالة. شكرا.